وشكون اللي حاب يكحلها او البني ادم؟ وها par exemple تقول لهم اني عين الزوز، مكلة الزوز نسا ما يصلحوش. تسمى دركا كي نسا ما يصلحوش، تسمى حتى انت يا ماما كي نقول نسا ما يصلحوش حتى هي ما تصلحش. فهمتي؟ كي نجبد عنسا كل، حتى عندي اختي ما تصلحش. الرجال الكل ما يصلحوش. تسمى بابا ما يصلحش، تسمى خويا كون جا عندي خويا كما نقولوا ولا بابا دركا ما يصلحوش. الخدمة ديك ما تصلحش، ديك ما تصلحش. بصح واحد ما قعد مع روحه قال اني انا الغلط. ام يحكموا على حاجة قبل ما يجربوها. ما عن بالهمش باللي كل متوقع اتي، قاعدين يتوقعوا في كل شيء يجيبوا فيه، parce que عليه قد يشوف في ربي فيهم، قاعدين كشغل يسيئوا الظن فيه. اني عند ظن عبدي بي، ان ظن بخير وجد، ان ظن بشر وجد. هم لا ظنين الشر في ربي. دركا كي نظن انا فيك شر ماما، نقول ماما دركا تعكسني ودركا دير فيا شر وكذا، تسمى واش ظنيت في ربي الشر، يعني مشني فيك parce que انت كي سبب. وشكون اللي قاعد يدير لك هذا الكل؟ او الشيطان. الشيطان. هو اللي يوسوس الانسان يقول وكا ما تروحش عند خوك، ما تطلش على جارك، ما تروحش تشوفه ولا كان جيعان ولا عريان، خطك منه ولا باس عليه وقاعد يهز الساشيات. بصح كون جينا هذا يروح يطبطب.